السلام عليكم، كنرحب بكم من جديد في دروس الرياضيات لمستوى الثانيه بكالوريا. كما وعدتكم في الفيديو السابق اننا غادي نشوفوا دي زيكزارسيس على داكشي اللي شفنا من قبل. دونك عندنا هاد التمارين هادو التطبيقيه غادي نحسبوا او بالاحرى غادي نبسطوا هاد لي فورمول هادو ديال ليكسبونونسيال. من بعد غنديروا الريزوليسيون ديال لي زيكواسيون والمترجحات، هنحسبوا المشتقات وحساب النهايات. من بعد غادي نديروا ليتود دون فونكسيون دو ا جوسكا زد. دونك تبعوا معايا باش تعرفوا هادشي. شكرا. نبداو مع اول ابليكاسيون عندنا اللي هي a ايغال ليكسبونونسيال ديال 2x موان ليكسبونونسيال دو x سور ليكسبونونسيال دو x. اول حاجه غادي نديرو هي اننا غادي نفرقوا المقام، يعني غادي نديرو ليكسبونونسيال ديال 2x سور ليكسبونونسيال دو x ناقص ليكسبونونسيال دو x sur l'exponentielle de x. كما قلت لكم في الفيديو اللي سبق، انا الا كانت عندنا ليكسبونونسيال ديال x على ليكسبونونسيال ديال y فاننا كنديروا ليكسبونونسيال دو x، وهاد لا بويسونس اللي عندنا هنا كنديروا موان ديك لا بويسونس، يعني هكا ليكسبونونسيال دو x ناقص x. وهنايا عندنا ليكسبونونسيال دو x على ليكسبونونسيال دو x غنعرفوا كامل بلي كتساوي واحد، ولا بغينا نديروا لي كالكول تجي ليكسبونونسيال دو x ناقص x. يعني في هذه الحاله هذه تجينا ليكسبونونسيال ديال 2x موان x هي ليكسبونونسيال دو x ناقص واحد. وهكا غادي نكونوا بسطنا لا فورمول. دابا نشوفوا ثاني ابليكاسيون اللي عندنا هي ليكسبونونسيال موان x فاكتور دو 1 بلس ليكسبونونسيال دو x sur l'exponentielle de x facteur l'exponentielle moins 2x plus l'exponentielle moins x. اول حاجه غادي نديرو هي اننا غادي نشرو l'exponentielle moins x l'exponentielle de moins x fois l'exponentielle de x sur وعاود نشرو هنايا l'exponentielle de x fois l'exponentielle moins 2x plus l'exponentielle de x fois l'exponentielle moins 2x. عندنا هذه بقات كما هي ليكسبونونسيال موان x. ليكسبونونسيال موان x فوا ليكسبونونسيال دو x هذه نجمعوا موان x مع x، هذه يعني هذه يعطيونا زيرو، حيت لا جمعنا موان x مع بلس x ايكال زيرو. ليكسبونونسيال دو زيرو هو 1 بلس 1 على ليكسبونونسيال دو x فوا ليكسبونونسيال موان 2x. هنجمعوا هاد الاكس مع 2x غتعطينا ليكسبونونسيال موان x. ليكسبونونسيال دو x فوا ليكسبونونسيال موان x هي ليكسبونونسيال على بويسونس 0 اللي هي 1. كنلاحظوا بان هادو سون ايغو، دونك هادي تكون هي واحد بي. L'application الثالثة هي c égale à l'exponentielle de x plus 1 sur l'exponentielle de 1 moins x à la puissance 2. donc أول étape هادي نديرو هي أننا هادي نديرو البسط بوحدو والمقام بوحدو x plus 1 au carré de tout au carré sur l'exponentielle de 1 moins x de tout au carré. كما سبق انني قلت في الفيديو اللي قبل، ليكسبونونسيال دو x على بويسونس r هي ليكسبونونسيال دو rx، يعني هذه تجينا هي 2x بلس 2 على ليكسبونونسيال دو 2 موان 2x. هادي نطلعوا المقام الفوق ليكسبونونسيال ديال 2x بلس 2 موان 2 بلس 2x. هادي تمشي لنا هادي مع هادي غتبقى لنا ليكسبونونسيال ديال 4x. وهكا غادي نكونوا سالينا اول ايطاب عندنا في هاد لي زيكزارسيس اللي هي التبسيط. دابا هادي نمشيو لثاني حاجه، للتمرين الثاني اللي هو دونك هادي نبداو مع اول ايكواسيون اللي هي ليكسبونونسيال ديال 2x ايكال 1. اول حاجه قبل ما نحلو اي ايكواسيون هي خصنا نديرو الدومين ديفينيسيون ديالها. عندنا ديد او في هاد الكا هذا ايكال ار. دونك باش نحلو هاد ليكواسيون خصنا نعرفوا شي حاجه اللي ليكسبونونسيال ديالها كيساوي واحد، عارفينها كاملين بيا ليكسبونونسيال 0 ايكال 1. دونك غادي نديرو ليكسبونونسيال ديال 2x ايكال ليكسبونونسيال 0. كما سبقوا انني شرحت في الفيديو اللي قبل ان ليكسبونونسيال دو x ايكال ليكسبونونسيال y امبليك بلوتو ايكيفالون ان 2x ايكال 0. 2x égale 0 يعني x égale 0 tout simplement. وهكا غادي نكونوا حلينا اول وحده. l'exponentielle ديال 3x égale l'exponentielle de x plus 5.
يعني اش غادي نديرو الا كانت عندنا ليكسبونونسيال دي اكس ايكال ليكسبونونسيال دي اي كما قلت كنعاودها، غادي نمشيو لا بويسونس لي بويسونس ديك لي دو بويسونس ونديرهم سون ايغو، يعني جينا 3 اكس ايكال اكس بلس 5. صافي هادي تبقى معادله من الدرجه الاولى بحال ديال السابع وداكشي. 3 اكس ناقص اكس ايكال 5 يعني 2 اكس ايكال 5 يعني اكس ايكال 5 sur 2. دابا عندنا الالين ديال ليكسبونونسيال دو اكس ايكال الالين ديال جوج. اش غادي نديرو؟ كنعرفوا بلي الالين والاكسبونونسيال كاين مع الاكسبونونسيال كيمشيو، يعني غتبقى لنا اكس ايكال الالين ديال جوج. ها حنا صوبنا هادي تو سامبلومون. دابا هادي نمشيو ليكواسيون الاخرى اللي هي ليكسبونونسيال ديال 2 اكس بلس 2 ايكال سور باردون l'exponentielle de x moins 3 égale à e. غنديرو جداء الطرفين في جداء الوسطين ونخرجوها. l'exponentielle ديال 2x plus 2 égale e facteur l'exponentielle de x moins 3. دونك ما بقاش ليسباس نكملو هنا. دابا عندنا ليكسبونونسيال ديال 2x plus 3 sur x moins 2 égale 1 على ليكسبونونسيال. اش غنديرو في هاد الحاله؟ المهم غنخليو هاد اول حاجه بعدا هي الدومين ديفينيسيون. x appartient à R tel que x moins 2 différent de 0 implique que t de e égale R sauf 2. نبداو دابا في الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون. عندنا l'exponentielle 2x plus 3 sur x moins 2 égale à l'exponentielle moins 1. حيت واحد على l'exponentielle هي l'exponentielle moins 1. دابا تولي عادية 2x plus 3 sur x moins 2 égale moins 1. 2x plus 3 égale moins x plus 2. صافي ولات معادلة عادية تجينا 3x égale à moins 1, donc x égale moins 1 sur 3. غنشوفو دابا هاد l'exponentielle 2x moins 5 l'exponentielle de x plus 6 égale à 0. اول حاجه عندنا غادي نديرو هي l'exponentielle de x de tout au carré 5x زائد 6 égale à 0. دابا ندير واحد changement de variable. On pose l'exponentielle de x égale à t. يعني هاد l'équation هادي تولي لنا هي t au carré moins 5t plus 6 égale à 0. غنحسبوها عادي بدلتا. دلتا égale à b au carré moins 4ac اللي هادي تولي لنا هي 25 ناقص 4 في 1 في 6 égale à 1. t1 égale moins p plus racine de delta sur 2a égale à 5 plus 1 sur 2 égale à 3. t2 égale moins b ناقص b زائد plutôt ناقص racine ديال delta sur 2a 5 ناقص 1 على 2 اللي هي 2. يعني donc donc T1 égale à 3 et T2 égale à 2. وعندنا T égale à l'exponentielle de x. وعندنا x égale à ln de t. donc x1 égale ln ديال T1 اللي هي ln ديال 3 و x2 égale ln ديال T2 اللي هي ln ديال 2. donc S égale ln 2 ln 3. ملاحظه هاد لي زيكواسيون اللي ما كندير لهمش الدومين ديفينيسيون تو سامبلومون حيت هو ار كيكونوا باينين، داكشي علاش ما كنديرهمش. دابا هادي نمشيو للمترجحات.
ليكسبونونسيال دو 1 موان اكس اصغر من او تساوي ليكسبونونسيال ديال 3 اكس. هادي ديجا صوبتها. دابا عندنا باردون 2x moins 1 facteur de l'exponentielle de x moins 2 strictement inférieur à 0. دونك غادي نديرو في هاد لي كا هادو اللي كيكون عندنا بحال هكا، غادي نمشيو نديرو حل المعادله ريزوليسيون de l'équation 2x de l'exponentielle de x moins 1 facteur de l'exponentielle de x moins 2 égale à 0. Ceci implique que 2x de l'exponentielle de x moins 1 égale à 0 ou l'exponentielle de x moins 2 égale. Cela implique que 2x de l'exponentielle de x moins 1 égale à 0 كتعني لنا أن 2 l'exponentielle de x égale à 1 يعني l'exponentielle de x égale à 1 demi يعني الحالة الأخرى عندنا l'exponentielle de x moins 2 égale à 0 implique que l'exponentielle de x égale à 2 implique que x égale à ln بجوج. علاش درت هاد ln بجوج؟ حيت تو سامبلومون انا بغينا نجريو على l'exponentielle تمشي لنا l'exponentielle. دونك اس هادي تكون عندنا هي ln بجوج و ln ديال واحد على جوج. الالين د واحد على جوج هي موان الين جوج، موان الين جوج الين جوج. هكا غادي نكونوا سالينا مع المتراجحات ونمشيو للكالكول دي بريميتيف. دابا نشوفوا الكالكول دي بريميتيف. اول حاجه عندنا f de x égale 2x plus l'exponentielle moins x. هذه صراحة سهلة بزاف. هتجيك هي جوج ناقص l'exponentielle moins x. كتقولوا لي كي درت جبت هذه l'exponentielle كما قلت لكم ديال x prime هي l'exponentielle u prime de x fois l'exponentielle de x يعني exponentielle moins x prime هي moins x prime fois l'exponentielle de x اللي هي ناقص x l'exponentielle moins x. هنمشيو دابا f de x égale à x plus 2 facteur l'exponentielle de x. هادي نطبقو القاعدة ديال fx fois g de x يعني f prime de x égale x plus 2 prime fois l'exponentielle de x plus 2 pour l'exponentielle de x prime. x plus 2 prime هي 1 يعني ملا ضربناها في l'exponentielle de x ما يوقع والو. l'exponentielle de x زائد x plus 2 l'exponentielle de x درنا لها البريم كتكون هي نفسها هي l'exponentielle de x. يمكن لنا نعملو بالexponentielle de x تجينا هي 1 زائد x plus 2 اللي هي l'exponentielle يعني فاكتور دو x plus 3. دونك الى كملنا هاد لي زيكزارسيس كاملين هيكون الفيديو طويل، وعارفه بلي لي فيديو طويلين ما سورتو في الدومين ديال القرايه ما كيكونوش زوينين. داكشي علاش ها فين وصلنا حنا بالضبط. هادشي كامل صوبنا هادو حتى لهنا. هادي بقى لنا هاد جوج ديال لي فونكسيون نديرو لهم البريميتيف كالكول د ليميت وبيان سور غادي نديرو ليتود دون فونكسيون. دونك جيسبر ان هذا الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه، واللي ما فهمش مزيان وكان عنده خلل في الدرس يرجع لا فيديو اللي قبل باش ما يلقاش مشكل في القواعد. دونك كنتمنى تكونوا مزيان، وشكرا على المتابعه.